أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم. سبحان الله. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون سبحان الله. ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة سبحان الله. ربنا وسعت كل شيء رحمة سبحان الله. فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. سبحان الله. الذين يحملون ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين سبحان الله. ويستغفرون للذين ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما. سبحان الله. ربنا وسعت كل شيء رحمة
ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح ربنا ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم سبحان الله وأقيموا السيئات
بسم الله الرحمن خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم سبحان الله علم الإنسان ما لم يعلم سبحان الله الله أكبر ولله الحمد سبحان الله الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق خلق الإنسان من علق خلق الإنسان من علق بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان خلق الإنسان خلق الإنسان من علق
नाम दा मजाना पे सही